السلام عليكم. درسنا لهذا اليوم سيتمحور حول أمثلة لتحولات قسرية. إذا سنتطرق في الفقرة الأولى إلى التحولات التلقائية والتحولات القسرية. إذا سنبدأ بالتحولات التلقائية. سنذكر بالتحول التلقائي. إذا يحدث تحول تلقائي لمجموعة كيميائية عندما تتطور هذه المجموعة الكيميائية تلقائيا دون إعطائها أي طاقة من المحيط الخارجي، بمعنى آخر يعني بدون تدخل خارجي، حيث تكون المجموعة في حالة غير حالة التوازن وتتطور تلقائيا من الحالة البدئية نحو حالة التوازن، أي دائما يكون عندنا QR إنيسيال تؤول نحو K. إذا دابا غادي ندوزو للتمرين التطبيقي للتذكير بالتحولات المفاهيم السابقة اللي شفنا حول التحولات التلقائية. إذا نعتبر التفاعل بين محلول ثنائي البرومات Br2 وفلز النحاس Cu، حيث ينتج عنه أيونات النحاس الثاني Cu2+، وأيونات البرومور Br- حسب المعادلات التالية: Cu زائد Br2 كيعطينا Cu2+ زائد 2 Br-. إذا معطيات ثابتة التوازن لهذا التفاعل ك يساوي 1.25 في 10 أس 25. السؤال الأول: احسب خارج التفاعل في الحالة البدئية، ماذا تستنتج؟ ندوزو دابا السؤال الثاني. في حالة ما اعتبرنا محلولا مائيا لبرومور النحاس الثاني، فهو يحتوي على أيونات النحاس الثاني Cu2+، وأيونات البرومور Br-. تكون معادلة التفاعل المتوقعة هي Cu2+ زائد 2 Br- كيعطينا Cu زائد Br2. احسب ثابتة التوازن كابرين في هذه الحالة، ماذا تستنتج؟ إذا غادي نحاول نجاوبو، ندوزو دابا للحل ديال التمرين ونحاول نجاوبو على هاد الأسئلة هاد جوج الأسئلة. السؤال الأول، إذا شنو هو السؤال الأول؟ هو حساب خارج التفاعل واستنتاج بطبيعة الحال. إذا غادي نحسبو خارج التفاعل. عندنا خارج التفاعل في الحالة البدئية شنو كيساوي؟ اللي هو QR ليطا إنيسيال دائما يساوي جداء تراكيز النواتج أس المعاملة التناسبية مقسومة على جداء تراكيز المتفاعلات أس المعاملة التناسبية. إذا شنو عندنا هنايا التركيز، شنو عندنا الناتج كناتج؟ عندنا Cu2+. إذا غادي نديرو التركيز ديال Cu2+ في الحالة البدئية أس المعاملة، هنا المعاملة مكاين والو كاين واحد، مفهوم، مضروبة في التركيز ديال Br2 ديال عفوا Br- أس المعامل، هنا المعامل شحال؟ جوج، إذا أس جوج في الحالة البدئية طبيعة الحال، مقسومة على التركيز ديال Br2 أس ليطا إنيسيال. إذا عندنا هنا في الحالة البدئية التفاعل هذا كيكون فيه مازال ما تكونوش فيه النواتج، وبالتالي التركيز ديال Br- والتركيز ديال Cu2+ شحال غادي يساوي؟ غادي يكونوا صفر. إذا صفر على التركيز ديال Br2 شحال غادي يساوي؟ هو صفر. إذا كي راه ليطا إنيسيال كتساوي صفر. دابا هاد الصفر هذا غادي نقارنوه مع ك شحال كتساوي؟ 1.25 في 10 أس 25. إذا كنلاحظ بأن QR ليطا إنيسيال أصغر من ك، وبالتالي شنو غادي يكون عندنا؟ التطور ديال المجموعة غادي يتم في المنحى المباشر اللي هو منحى تكون Br- و Cu2+. مفهوم؟ دابا غادي ندوزو للسؤال الثاني اللي هو حساب ثابتة التوازن كابرين. كنلاحظ هنا في التحول الثاني بأنه المنحى ديال التطور ديالو هو عكس منحى تطور التفاعل السابق، وبالتالي حنا ديجا عندنا ثابتة التوازن ك. إذا شنو غادي نديرو؟ كابريم غادي تساوي هي المقلوب ديال ك اللي هي 1 على ك. ملي غادي نديرو التطبيق العددي غادي نلقاو هذا الرقم اللي هو 8.3 في 10 أس ناقص 26. كنلاحظ بأنه رقم صغير جدا، وبالتالي يمكن اعتباره منعدما. مفهوم؟ دابا غادي ندوزو للاستنتاج. إذا الاستنتاج شنو كنلاحظ؟ دابا خصنا نحددو QR ليطا إنيسيال باش نستنتجو. إذا عندنا QR ليطا إنيسيال شنو غادي يساوي؟ عندنا كناتج شنو من النواتج Cu و Br2. إذا غادي نديرو التركيز ديال Br2 ليطا إنيسيال، بينما Cu هنا جسم صلب غادي نعطيوه واحد، مقسومة على جداء تراكيز المتفاعلات أس المعاملة التناسبية. هنا المتفاعلات عندنا Cu2+، المعامل واحد، إذا هي التركيز ديال Cu2+ ليطا إنيسيال مضروبة في التركيز ديال Br- ليطا إنيسيال أس جوج. علاش جوج؟ حيت المعامل هنا عندي جوج. مفهوم؟ إلا شحال كيساوي هاد القيمة هادي؟ كتساوي صفر. علاش؟ حيت التركيز ديال Br2 ليطا إنيسيال يعني في الحالة البدئية
كيكونوا هاد النواتج مازال ما تكوناتش، وبالتالي التركيز ديال بي ار جوج شحال غادي تساوي صفر، وبالتالي كيو ار ليطا انيسيال كتساوي صفر. غادي نقارنها مع كابريم، غادي نلقاو بانها تقريبا كتساويها. اذا كيو ار ليطا انيسيال كتساوي كابريم تساوي صفر، اي ان المجموعه توجد في حاله التوازن، وبما انها في حاله التوازن فالمجموعه لا تتطور تلقائيا. الان ننتقل الى التحولات القسريه. إذا غادي نبدأ بواحد النشاط تجريبي، ندخل إلكترودا من الجرافيت في أحد فرعي أنبوب على شكل U. إذا في هذا المكان هذا غادي ندخلو إلكترود الجرافيت، غادي يكون مرتبط بالقطب الموجب، وندخل خراطات النحاس في الفرع الثاني للأنبوب. إذا هنا غادي تكون خراطات النحاس. نصب في الأنبوب على شكل U محلولا مكونا من 10 مليلتر من محلول ثنائي البروم، تركيزه 10 مليلتر مع 10 مليمول في لتر موان 20 مليلتر من محلول البرومور بوتاسيوم، تركيزه 1 مول في لتر موان 20 مليلتر من محلول كبريتات النحاس الثاني، تركيزه 1 مول في لتر موان. نصل هذين الإلكترودين بقطبي مولد للتوتر المستمر 1.5 فولت مركب على التوالي مع أمبيرمتر، مفهوم؟ بحيث يكون القطب السالب للمولد، إذا أنا القطب السالب هو هذا، غادي يكون مرتبط بإلكترود النحاس اللي هو هذا، مفهوم؟ والقطب الموجب مرتبط بإلكترود الجرافيت، مفهوم؟ هي هذه. وعندنا هنا شكل مبسط، عندنا هنا المولد، هنا القطب السالب وهنا القطب الموجب. إذا القطب الموجب غادي يكون مرتبط بإلكترود الجرافيت، والقطب السالب غادي يكون مرتبط بإلكترود النحاس، مفهوم؟ عين. إذا نبداو بالسؤال الأول، عين منحى السؤال الأول، عين منحى مرور التيار الكهربائي الذي يفرضه المولد. السؤال الثاني، استنتج منحى حملات الشحنة الكهربائية في أسلاك الربط والإلكترودين جوج في المحلول الموجود في الأنبوب على شكل إي. السؤال الثالث، كيف تتطور المجموعة عند مرور التيار الكهربائي الذي يفرضه المولد؟ اقترح تفسيرا لما تلاحظه على مستوى الإلكترودين. السؤال الرابع، استنتج. إذا الآن غادي نحاول نجاوب على أسئلة ديال النشاط. إذا عندنا السؤال الأول اللي هو عين منحى مرور التيار الذي يفرضه المولد. إذا كنلاحظ في التجربة بأن الأمبيرمتر يشير إلى قيمة موجبة اللي هي 0.94. إذا شنو غادي نستنتج؟ بأن الأمبيرمتر مركب بشكل صحيح، يعني أن القطب السالب ديالو غادي يكون مرتبط بالقطب السالب ديال المولد، والقطب الموجب ديالو غادي يكون مرتبط بالقطب الموجب ديال المولد، مفهوم؟ وكنعرفو بأن منحى التيار الكهربائي دائما كيكون من القطب الموجب نحو القطب السالب. إذا عندنا القطب الموجب للأمبيرمتر هو هذا، والقطب السالب هو هذا. إذا التيار الكهربائي غادي يمر من القطب الموجب نحو القطب السالب. إذا دائما من القطب الموجب نحو القطب السالب، يعني أن التيار الكهربائي غادي يمر من إلكترود النحاس نحو إلكترود الجرافيت. واضح ولا لا؟ غادي ندوزو للسؤال الثاني اللي هو استنتج منحى حملات الشحنة الكهربائية. هنا جوج واحد في أسلاك الربط والإلكترودين. إذا هنا الإلكترودين هما هادو، أسلاك الربط هما هادو بالضرر الخارجية. إذا كنعرفو بأن حملات الشحن في الإلكترود وأسلاك الربط شنو هما الإلكترونات، والإلكترونات عندهم شحنة سالبة. إذا والمنحى ديال الإلكترونات دائما كيكون عكس منحى التيار الكهربائي. كنا بينا سابقا يعني في السؤال من قبل بأن التيار الكهربائي بأن منحى التيار الكهربائي كيكون من إلكترود النحاس نحو إلكترود الجرافيت، مفهوم؟ إذا منحى الإلكترونات غادي يكون العكس، من إلكترود الجرافيت نحو إلكترود النحاس، مفهوم؟ ثم غادي نستنتجو كذلك منحى حملات الشحنة الكهربائية في المحلول الموجود في الأنبوب على شكل إي. إذا أول حاجة شنو هما الأيونات اللي عندنا أيونات سالبة وعندنا أيونات موجبة. كنعرفو بأن الأيونات الموجبة عندها شحنة موجبة، إذا المنحى ديالها غادي يكون هو منحى التيار، بينما الأيونات السالبة عندها شحنة سالبة، فالمنحى ديالها غادي يكون نفس المنحى ديال الإلكترونات، مفهوم؟ إذا الأيونات الموجبة غادي يكون المنحى ديالها هو منحى التيار، وكنعرفو بأن التيار
ديجا في السؤال رقم 1 بينا بأنه كيكون إلكترود النحاس نحو إلكترود الجرافيت. إذا داخل المحلول غادي يحافظ على نفس المنحى بهذا الشكل كما تلاحظون في هذا الشكل. إذا غادي يكون عندنا الأيونات الموجبة غادي تكون متجهة نحو إلكترود النحاس. الأيونات الموجبة غادي تكون متجهة نحو إلكترود النحاس هي الأيونات Ci2+ و K+. مفهوم؟ بينما الأيونات السالبة غادي تتجه نحو إلكترود الجرافيت اللي هي Br- و S و 4 2-. مفهوم؟ وبالتالي الحركة ديالها غادي تكون في هذا الاتجاه نفس منحى حركة الإلكترونات. واضح؟ دابا غادي ندوزو للسؤال الثالث: كيف تتطور المجموعة عند مرور التيار الكهربائي الذي يفرضه المولد؟ اقترح تفسيرا لما تلاحظه على مستوى الإلكترودين. إذا غادي نبداو بإلكترود النحاس. شنو كيوقع بجوار إلكترود النحاس؟ كيتم التبضع ديال النحاس على إلكترود النحاس. إذا عندنا التبضع وبالتالي شنو غادي نستنتج؟ غادي نستنتج بأن إلكترود النحاس كيلعب الدور ديال الكاثود. إذا بما أنه كيلعب الدور ديال الكاثود فهو غادي يحدث في الجوار ديالو ماذا؟ الاختزال، حيث يتم اختزال الأيونات Ci2+. مفهوم؟ وذلك عن طريق اكتساب الإلكترونات، يعني بالضبط شحال كتكتسب جوج ديال الإلكترونات باش تعطينا Cu. مفهوم؟ بينما بجوار إلكترود الجرافيت غادي يبقى اللي كيلعب الدور هنايا ديال الانود. مفهوم؟ شنو غادي نلاحظو حداها؟ غادي نلاحظو حداها اصفرار المحلول، يعني في هذا الجانب هنا غادي نلاحظو اصفرار ديال المحلول، حيث يقع ماذا؟ أكسدة الأيونات، Br-. حيث كل أيونين Br- كل واحد فيهم كيفقد إلكترون باش يعطيونا ثنائي البروم اللي هي Br2. مفهوم؟ بالتالي هنا كيوقع تفاعل أكسدة. مفهوم؟ وبالتالي انطلاقا من هاد النصفين المعادلتين ممكن نستنتجو التفاعل الذي يحدث عند مرور التيار الكهربائي في الذرة. فالتفاعل اللي كيحدث هو أن Ci2+ زائد جوج Br- شنو غادي يعطينا؟ Cu زائد Br-. مفهوم؟ ندوزو دابا للسؤال الرابع: ماذا تستنتج ولا استنتج؟ إذا هاد التفاعل هذا السابق اللي لاحظنا اللي هو Ci2+ زائد جوج Br- كيعطينا Cu زائد Br2، هل يمكن أن يحدث تلقائيا؟ إذا شفنا في التمرين التطبيقي السابق بأن التفاعل هذا لا يمكن أن يحدث تلقائيا. علاش؟ لأن المجموعة كتكون في حالة توازن وبالتالي فهي لا تتطور. مفهوم؟ إذا شنو غادي نستنتجو؟ غادي نستنتجو بأن المولد أجبر، مفهوم، أو قصر المجموعة الكيميائية، يعني فرض على المجموعة الكيميائية أنها تتطور في المنحى المعاكس لمنحى تطورها التلقائي. مفهوم؟ يسمى إذا هذا التحول هذا يسمى بالتحول القسري، اللي كيتسمى كذلك بالتحليل الكهربائي. إذا هذا التحول هذا هو تحول قسري ويسمى بالتحليل الكهربائي. إذا الآن غادي نمروا إلى الفقرة الموالية اللي هي التحليل الكهربائي. إذا شنو هو التحليل الكهربائي؟ هو عبارة عن تحول قسري ناتج عن مرور تيار كهربائي مفروض من طرف مولد لتوتر مستمر. يعني أنه في التركيب الجريبي كيكون عندنا مولد كما شفنا سابقا كيفرض واحد المنحى ديال التيار الكهربائي اللي كيعطينا واحد التحول قسري، مفهوم، كيكون معاكس لمنحى التطور التلقائي. هذه العملية هذه كنسميوها بالتحليل الكهربائي. إذا التفاعلات اللي ممكن حدوثها عند الإلكترودين خلال عملية التحليل الكهربائي: الإلكترود المرتبط بالقطب الموجب للمولد يكون مقر تفاعلات أكسدة، يسمى هذا الإلكترود آنودا كما شفنا سابقا. يعني الإلكترود اللي كتوقع بجواره الأكسدة كيتسمى الآنود، بينما الإلكترود المرتبط بالقطب السالب يكون مقر تفاعل اختزال ويسمى هذا الإلكترود كاثودا. إذا الإلكترود اللي كيوقع بجواره اختزال فهو كيتسمى الكاثود. مفهوم؟ كذلك خصنا نعرف بأنه كملحوظة بأنه خلال التحليل الكهربائي يمكن أن تحدث عدة تفاعلات أكسدة. مفهوم؟
أو أكسدت عدة أنواع كيميائية عند الأنود واختزال عدة أنواع كيميائية أخرى عند الكاثود. مفهوم؟ دابا غادي ندوزو للدراسة الكمية للتحليل الكهربائي، غادي نخدموها على شكل تمرين تطبيقي. إذا ننجز التحليل الكهربائي لمحلول الحمض كلوريدريك اللي هو H زائد Cl- للحصول على ثنائي الهيدروجين وثنائي الكلور. المزدوجتان مختزل مؤكسد المتدخلتان في هذا التحليل الكهربائي هما Cl2 Cl- و H H2. نعطي ثابتة فاراداي F يساوي 96500 كولوم بار مول. الحجم المولي عند 20 درجة Vm يساوي 24 لتر في المول موان 1. السؤال الأول: اكتب معادلة التفاعل التي تحدث عند كل إلكترود، واستنتج معادلة تفاعل أكسدة اختزال التحليل الكهربائي. السؤال الثاني: احسب كمية الكهرباء الممررة عندما يمر تيار كهربائي شدته E يساوي 1 أمبير خلال مدة زمنية اللي هي دلتا T تساوي 30 ثانية. السؤال الثالث: احسب كمية مادة ثنائي الكلور المتكون خلال هذه المدة. رابعا: ما هو حجم ثنائي الكلور عند 20 درجة سيليسيوس؟ إذا غادي نحاول نجاوب على هذا التمرين هذا. غادي نبداو بالسؤال الأول، هو كتابة معادلة التفاعل التي تحدث عند كل إلكترود. إذا غادي نبداو بالأنود. كنعرفو بأن الأنود كيبقى بجواره تفاعل أكسدة، بينما الكاثود كيبقى بجواره تفاعل اختزال. إذا عندنا هنايا المحلول اللي هو حمض كلوريدريك. الأيونات اللي كيحتوي عليهم هذا المحلول هذا هو H+ و Cl-. ملي كنقومو بعملية تحليل الكهرباء لهذا المحلول هذا فكنحصلو على ثنائي الهيدروجين وثنائي الكلور، وعندنا هنايا المزدوجتين. إذا هذا هنايا كيلعب الدور ديال المؤكسيد وهذا الدور ديال المختزل. المتفاعل هنا هو H+ كيلعب الدور ديال المؤكسيد. شنو كيعطينا؟ المختزل. إذا باش ننتقلو من H+ ل H2، إذا هاد التفاعل هذا هو كيكون تفاعل ماذا؟ تفاعل اختزال. بينما هنا المتفاعل هو Cl-، الناتج هو ثنائي الكلور. إذا عندنا هذا مؤكسيد هو الناتج اللي هو Cl2 و Cl- هو المتفاعل. إذا فاش كننتقلو من المختزل للمؤكسيد فالتفاعل كيكون هو تفاعل أكسدة. إذا بجوار الأنود دائما كيبقى تفاعل أكسدة، حيث يتم أكسدة الأيونات Cl- إلى Cl2. مفهوم؟ كتعطينا Cl2 زائد جوج الإلكترونات. هاد جوج الإلكترونات هادو اللي هما هادو كيتم الاكتساب ديالهم من H+. مفهوم؟ كيعطيونا H2. مفهوم؟ وبالتالي معادلة تفاعل أكسدة اختزال كنجمعو المعادلتين معا. إذا جوج Cl- زائد جوج H+، كنختزلو بالإلكترونات كيعطينا شنو؟ غادي يعطينا H2 زائد Cl2. مفهوم؟ دابا غادي ندوزو للسؤال الموالي اللي هو السؤال رقم 2: حساب كميات الكهرباء الممررة. إذا هنا عندنا شدة التيار الكهربائي وعندنا المدة الزمنية دلتا T، وكنعرفو بأن كمية الكهرباء شنو كتساوي؟ هي E في دلتا T. إذا كي تساوي غادي نعوضو E، شحال عندنا؟ 1 أمبير. إذا هي 1 مضروبة في 30 وهنا عندي الدقيقة. إذا غادي نزيد نضرب في 60. إذا 30 في 60 هي 1800 كولوم. إذا كيو هي 1800 كولوم. غادي ندوزو للسؤال الموالي اللي هو السؤال 3 اللي هو حساب كمية مادة ثنائي الكلور. إذا هنا باش نجاوبو على هذا السؤال هذا ضروري ما نستغلو المعطيات اللي عندنا في التمرين اللي هي كمية الكهرباء، وكذلك غادي نستغلو كما شفنا سابقا في باقي الأسئلة غادي نستغلو الجدول الوصفي ديال نصف المعادلة. مفهوم؟ اللي متعلقة بالCl2. إذا عندنا جوج ديال Cl- كيعطينا Cl2 زائد جوج الإلكترونات. إذا في الحالة البدئية عندنا كتكون عندنا واحد الكمية المادة البدئية ديال Cl-. النواتج لم تتكون بعد، إذا غادي تكون عندي هنا صفر صفر. في الحالة الوسطية غادي تكون عندي الحالة البدئية اللي هي N إنيسيال Cl- ناقص كنضربو المعامل الموجه في ماذا؟ في التقدم اللي هو إكس. إذا هي N إنيسيال Cl- ناقص جوج إكس. إذا هنا المعامل الموجه في إكس اللي هو المعامل الموجه هنا واحد، المعامل التناسبي عفوا مضروب في إكس غادي يعطينا هنا إكس. مفهوم؟ هنا المعامل التناسب جوج غادي نضربو في إكس غيعطينا جوج إكس. نفس الشيء بالنسبة للحالة النهائية. مفهوم؟
إذا هنا باش نحددو كمية مادة الموا كنلاحظ انطلاقا من الجدول الوصفي شنو عندي ان ديال سي ال جوج شنو غادي تكون هي اكس، مفهوم. وعندي كذلك ان كي شنو كتساوي هي اف في ان الكترون اللي هي الفراغ في كمية مادة الالكترونات. اذا كمية مادة الالكترونات شنو غادي تساوي هي كيو على اف، مفهوم. وعندنا انطلاقا من الجدول الوصفي كما قلت لكم ان ديال سي ال جوج شنو هي تساوي اكس، مفهوم. وهنا كذلك عدد الإلكترونات المتبادلة انطلاقا من الجدول الوصفي شحال هي جوج إكس. إذا ان إلكترون هي جوج إكس. إذا شنو غادي نستنتج؟ بأن ان إلكترون إيكال جوج ان سي ال جوج. علاش؟ حيت ان سي ال جوج شنو كتساوي إكس، مفهوم. إذا جوج ان سي ال جوج شنو غادي تساوي هي كيو على اف، ومنه ان سي ال جوج شنو غادي تساوي هي كيو على جوج اف. وغادي نديرو التطبيق العددي. إذا عندنا كي ديجا حسبناها 1800 مقسومة على جوج مضروبة في اف اللي هي 96500، مفهوم. إلا حسبنا ودرنا التطبيق العددي غادي نلقاو هاد القيمة هادي. إذا ان سي ال جوج شحال غادي تساوي هي 9.33 في 10 أس ناقص 3 مول، مفهوم. دابا غادي ندوزو للسؤال اللي موراه اللي هو حجم ثنائي الكلور. إذا حجم ثنائي الكلور عندنا حجم ثنائي الكلور كنعرفو بأن ان ديال سي ال جوج شنو كيساوي ديجا عندنا في ام. إذا غادي نطبقو العلاقة كمية المادة شنو كتساوي هي في على في ام. إذا كمية مادة سي ال جوج تساوي الحجم ديال سي ال جوج على في ام. ومنه إذا شنو غادي نستنتجو انطلاقا من هاد العلاقة هادي بأن في ديال سي ال جوج تساوي ان سي ال جوج في ام. تطبيق عددي في سي ال جوج شنو غادي تساوي هي 9.33 في 10 أس ناقص 3 مضروبة في 24. إذا ملي غادي نحسبو هاد العدد هذا غادي نلقاو بأن في سي ال جوج تساوي 0.224 لتر، واضح.